لما يمسكوا واحد بلطجي ابن شوارع سلاح يجي يتهجم عليك، اصغر واحد يتهجم على اكبر واحد، عيب. اين نحن نعيش بكرامه، لا دوله لا امن لا خدمات. معانا موظفين هنا بالتحالف، معانا رشاد العليمي مو يعمل لتعز وابن تعز، يستحي يتقي الله فينا. معانا مجتمع فاسد، حكومه فاسده فاشله، مش قادر اسالك بالله محافظ مش قادر يعلن النفير العام للموظفة حقه. اين اخلاق عدالة تفقد مكمش، عدالة تقس مكمش فوق السرير مكمش. ما بوش عدالة، ما بوش دولة، ما بوش امن، فتقس تسفك دماءنا طول الطريق. والحكاية تستمر والقصة بتستمر. خلصنا من الرجال والاطفال، الان دور النساء. بدينا بعزيزة شرف وبنته والدكتورة افتهان المشاري ب 12-24 طلقة رصاص. اين كان هذا وين صار؟ ما تقدرش ترفع يدك على بنتك ولا على اختك، يجي يرفع سلاح قرن كامل يفرغ بوجه امرأة. وليش اصلا يعملوها بمكان غير امن، وكان وظيفته في مكان غير امن؟ ليش يعملوا ليش مكتب هنا بالمحافظة؟ ليش من اساسه ودونا هناك بغوضة وبكلابة؟ عيب. اين صرنا وين كنا؟ استغفر الله العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل. اللهم انتقم من اللي كان السبب، اللهم انتقم من التحالف والشرعية اللي وصلت لهذا الطريق، الذي سكت على تعز 12 عام. لو ما خليتهم بعدين يقتلون يسفكوا الدم وينهبوا الاراضي ويتاجروا بدماءنا ويتاجروا باقواتنا. مو عباقي، خلوا لنا حالنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. طبعا ليش المنطقة الروضة وكلابة مش عارفين ليش غير عامل هنا محررة من فين؟ محررة وتعيش شوية بلاطية من هنا محررة. عيب الساعة نفسك تقول محرر، انت ما انتش حر، انت اصلا ما انتش حر في بلادك. كيف ان احنا احرار؟ احنا لسنا احرار، احنا هنا عبيد عايشين في مستنقع، ناكل نشرب ذولا لا عدلة، ولا ما كانش نحن هذا. لو كنا احرار